يلا حبايبي. Thanks, Mom. Okay, يلا look. Please, you go. Okay. I want to pick me up. ما اشيلك. هاي حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ اشترينا هدوم من ماركة اسمها Angels Face الدودو، وحبينا نسوي unboxing وياكم، وهي طبعا تريد الشاشة كلها الها. يلا يلا، تعالي راويهم الهدوم مالتك. تعالي، يلا تعالي راويهم الهدوم مالتك. Wow. Give me. Okay، يلا اوقفي، راويهم الهدوم مالتك، يلا. I have this one. احكي بالعربي. Hold it. منا منا لزمي. يلا شوفوا، هذا اول واحد. يلا خل اقربه على الشاشة حتى يشوفوا. ايش قد حلو. I like يلا خلاص، خل نروح على الثاني. يلا اراويهم الثاني. I want اصبري، هسه انطيك اياه، اصبري. يلا هاي راوي لهم. الله، حلو مو؟ لا اصبري، خل اراويها لهم من قريب. لازم اراويها لهم من قريب هماتين. I'll put that. اول شيء خل اراويها لهم من قريب. I'll do it. جيبي. Okay, I'll do it. This my friend. I like it. My friend buy it and I want to have it. And then my friend said yes, I want to have it. Pick me up. يلا شيالهم باي. الله. Over there. يلا خراويهم واحد لاخ. I'll my gift. هسه ارجع اسوي فيديو. I'll do it. ارجع اسوي فيديو اراوي لكم اياهن عدل، لان هاي ما تخليني. Okay، هاي شنو؟ ها ايه منها، باعوا. Mama, you can put it. You can put this. باكر الصبح اراوي لكم Put it, اياهن. put it. لبستني قراصاتها كلهن. باكر الصبح اراوي لكم اياهن احلى. الالوان شوية بالضوء يكون احلى، لان هسه احس ظلمه يمي. I'll take this. Hey. Hey. طبعا راح اسوي tag للماركه اذا تحبون تشترون من عندهم. Oh, hey, oh, this. I'm gonna put it. Well, I'll get it. I'll get it with you. وهسه عندهم تخفيضات 70%، فلو تلحقون لو ما تلحقون. طبعا ازعاج الفلتر ده يروح يجي، كان لازم ما اخلي فلتر. باعوا، هذا هم ثوب لاخ. يلا راويهم، دورك. Let's say mine and like no other. I have it. What's that? I'll put طبعا هم عندهم غير شغلات، بس انا حبيت فساتين. لا لا لا، شو تريدني انزل الكاميرا؟ يلا ارجعي لي ورا. يلا هسه يشوفوك. يلا نزلتها نزلتها. I have this. Wow، بقى جمال هذا Look at الثوب. me. I have this. Oh, you. طبعا هذا صار فيديو للضحك. I got really. Wow، صار الالوان تجنن، حتى يعني القماشه روعه. واخر شيء هاي، اتذكر يمكن جبت top اسود، قلت يعني حلو اذا عندها جينز لو فد شيء. هذا هم. لا تحطين حمرة. ها ودازي لي هدية سوارة اتوقع هاي. المهم هاي بعد باكر اراويكم اياه الفيديو عدل، لانه هسه هي موجودة ما دا اقدر اصور براحتي. عليكم الله. ليش دا تحطين حمرة؟ راح تكسريها. فوقها راح جايبه يا حمار شارلوت تلبري، اغلى شيء. هذني اليوم هماتين جبتهن من TK Maxx، بس سويتهن فيكه، يعني هن قلاتين منفصلات بس انا شكلتهن ببعض. على مود تصير واحدة قصيرة وواحدة طويلة. Love you.